بدها خدامة تخدم عليها، تناولها المية ولوح الصابونة. وبدها خدامة تخدم عليها، تناولها المية ولوح الصابونة. ها ها ها. يا فتاح يا عليم، أصبحنا وأصبح الملك لله. حماتي شوفي اليوم أول يوم رمضان. الحمد لله إنك عارفة مرت ابني. أها، شو بدك تفطرينا اليوم أم خالد؟ شو بدك أطبخ؟ والله اللي جاي عبالك، كل شي من تحت ايديكي بجنن أم خالد. الله يخلي لنا اياك ابن عمي، يا تاج راسي، تقبرني. انت شو مشتهي انا بجهز كل شي بدك اياه، رح يكون حاضر ابن عمي تاج راسي. نقطة تحط عينك والاخرى تبكبش. طيب خلينا نشوف امي شو حابة، خلينا نعمل اول يوم رمضان عزوها. والله يا ابني مشتهية على كبنية ودولمة عراقية وكفتة بالصينية وشوية سلطات شعبية. ايه ومقلوبة فلسطينية حماتي، مو مشتهية؟ بصير طبعا بصير مرت ابني. وما تنسي اهم اشي المدلوقة. ها وبدها وليمة تطحنها المغرب، تبلع بتمها ودراسة المخلوعة. قوم قوم ابن عمي جيب لي اغراض الطبخة، ايه قصدي الوليمة، بدل ما انت قاعد درل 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 دورتنا صار لك شي شهرين. شوي وبصلحه، هذا من ريحة جدي أبو توفيق الله يرحمك. تعيش أبو خالد، عشوي رح يقوم من قبرها. الله يرحمك يا عمي، الله يرحمك. اللهم اني صائم. أكبر، الله أكبر. يا الله، استنوا بدي أصور، لحظة لحظة. ايه وأنا بدي أصور كمان. ايه فلذات كبدي مبسوطين على أكل أمهم. يلا بسم الله. مدد يا رب. الحمد لله. آخ يا الله، أنا رايحة أغسل وأقرأ قرآن، بس تجهز القهوة احكولي. بسم الله. إيه لا تمدي إيدك معنا حماتي، لا تساعدينا، ملكة انتي. قومي قومي يا مريم، قومي نضب السفرة. خالد تعال احمل معنا. ليك القهوة جهزت. خالد يامو روح جيب صفد الحلو وتعال يلا. ليش مش مدلوقة يا كنتي؟ ها ولا لأني بحبها؟ لا يا أمي أنا هلا بروح أجيب. إيه ابن عمي ما تغلب حالك، وصيت لحماتي بكرة مدلوقة. ابني شو بتحسب؟ صلك من حد ما خلصنا أكل بتحسب تحسب تحسب. والله يا أمي بحسب في سعر السحور. حكيت منريح أم خالد اليوم ومنجيب سحور جاهز، فبشوف شو بدي أطلب. وبلا شو، عليش تصرف مصاريك هيك يعني؟ خلص علي السحور. بس يا أمي أنتي ما بتقدري تروحي تسوي سحور لحالك، وأم خالد تعبت. شو؟ أقسم بالله بغضب عليك. ها صبية أنا بعدني طول عمري بحكي كحتة لأمه. حكيت السحور اليوم علي، انتهى. إيه. قوموا على سحوركن، قوموا. بسم الله. زوركن اجا عزرائيل يزوركن. ايه بس اسوارة ابن عمي.